مساء عليكم، bonne année. واش راكي لاباس؟ واش تقولي خويا؟ مرحبا بك اختي عتيقة، ومرحبا بناس تيزي وزو en général، ومرحبا بكم في خنشلة وهنا في بسكرة. إيه، الله يبارك. نتوما في خنشلة؟ خنشلة شاويين. خنشلة. إيه، الله يبارك. شكون واش تخدمي في خنشلة؟ des bijoux، des accessoires. accessoires. هادو شابين، هادو غالية بزاف، ماشي غالية. كبيرة كبيرة، مجوهرات. الجوهر. شكون هادو؟ الجوهر، هذه الجوهر. الله يبارك. إيه. واسمو هادو خويا؟ هذيك شرف تغد وهذيك. إيه، شابين تاع زمان. كاين زرباين، تخدموا زرباين تاع يماك؟ les tapis هذا تاع بابال هذا. إيه، تاع تاع خنشلة. تاع خنشلة. إيه، شابين هادو. شكون شكون شكون؟ الله يبارك. الله يبارك، شابين زرابان. هادوش هادو تاع خنشلة. ها ها. شابين هايلة. Et bonne année, bonne santé. Merci bien اختي عتيقة، ربي يحفظك. يسلمك. السلام عليكم. أقلاضي كيدي بسكرة toujours. كل خير يلا هذا ثلاثة ممس. راجي رايحة. يلا أسقوس مقاس. وريش سوق مكاس عيد فخر عيد العيد. ايه، ماشي سقوس مقاس. bonne année، bonne santé. اه. عندي واحد، انا مسلمه. مسلمة ايه. وانا نتاع اليهود مش تاعنا انا. خير عليكم. ما عنديش. هذا قاس حب غردية. هذا اشرح لك انا حطيت يتباعوا. تاع غردية، الفطار، الفطار تاع غردية. هذا ال cuir.